السلام عليكم اخواتي ومرحبا بكم في قناة رميساء. اليوم ان شاء الله كنقترح عليكم حلوة بدون طابع، غير بالغطايه ديال الزيت، كتجي رائعه بزاف. كنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم. لا عجبتكم ما تنساوش تدعموني باشتراككم في القناه وتبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء وتخليو لي لايك الفيديو. الفيديو ديال اليوم غادي يكون جد مميز وانا جد سعيده لانه غادي يكون بالتعاون مع الشيف مريم بركات، صاحبه قناه كليكوك، يعني قناه ديالها جد رائعه. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي تقدم لنا حلويات مغربيه متنوعه فيها كعب الغزال والملوزه والغريبه والمحنشه بشكل جديد من يد حلويه. نتمنى تدخلوا القناه ديالها وتشتركوا فيها وتدخلوا تشوفوا الفيديو ديالها. غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف وندوزو على بركه الله المقادير. بالنسبه للمقادير ديال هاد الحلوه هذه فهي كما كتشوفوا سهله وبسيطه ومتوفره في كل بيت وكتجي لذيذه بزاف. نتمنى تجربوها وتعجبكم. بداو على بركه الله بالمقادير. غادي نحتاجو نص كاس صغير ديال الزيت وكاس سكر سنيده و125 غرام ديال الزبده. درت هنايا ديال العبار، ممكن ديروا ديال البواطه. غنحتاجو 2 معالق كبار عامرين ديال الحليب بودره. غنحتاجو واحد البيضه، نص ساشي ديال الخماره، غير راس معلقه ديال الخماره ديال الحلوه، وواحد الساشي ديال الفاني نسمو به، والدقيق راه كيبقى على حساب الخليط. اذا هذه هي المكونات وندوزو على بركه الله للطريقه. اول حاجه غادي نخدم الزبده مع سنيده تتولي على شكل بوماط. من بعد غادي نضيف الزيت والبيضه نخدم تاني هاد العناصر مع بعضياتها. غادي نضيف هاد الحليب بودره والساشي ديال الفاني ونضيف الدقيق بالتدريج. وغادي نضيف داك نص ساشي ديال الخماره، تقريبا شي راس معلقه. صافي كما قلت لكم نبدا نضيف الدقيق حتى يتجمع لي العجين ديالي. ها هي العجينه ديالي من بعد ما جمعتها. دابا غادي نقسمها على 2 هكا. هاد النص هذا غادي نشكلو وريضات عاديين كما قلت لكم، ما غندير لا مرشم لا والو، غندير غير غطايه ديال القرعه. وهاد النصف الاخر غادي نقسمو تاني هو على 2 بهذا الشكل هذا. غنخلي وحده هكا بيضه وحده غادي نضيف لها شويه ديال الكاكاو. اذا ها هو كما كتشوفوا قسمت الكوارات ديالي. دابا غندوز لهادي اللي خليتها عاديه. كما كتشوفوا غادي نصلح العجين ديالي بين 2 ديال البلاستيكات. غادي ناخذ هاد الغطايه هذه ديال الزيت كما كتشوفوا، غادي نديرها في شويه ديال الدقيق ونبدا نرشم بها. غادي نبقى نستمر هكا نرشمهم كلهم بالغطايه ديال القرعه وغادي ندوس باش نشكلهم. غادي نوريكم حدا هكا. غادي ناخذ الدائره الاولى وندير فوق منها الدائره الثانيه بهذا الشكل هذا، وندير فوق منها الدائره الثالثه والرابعه بهذا الشكل كما كتشوفوا، والخامسه غادي نجيبو هذه من الفوق وهذه من التحت هكا. هاد الطرف من الفوق هاد الطرف من التحت. غادي ناخذ شي حاجه ونحاول نثقبها هكا كما كتشوفوا. ها واش كتعطينا شكل وريضه.
عاود صلحت هذا الجزء اللي بالكاكاو وهذا البيض، وتا هما نفس الشيء غادا نرشمهم بهاد الغطايه ديال الزيت كما كتشوفوا. غادا نبدا بهذا الجزء اللي بالكاكاو، نحاول نرشمه كل، وندوز ثاني لهذا الابيض. شكل غادي نشد دائره تكون هكا بالكاكاو ودائره بيضاء لصقه فوق منها هكا كما كتشوفوا. ناخذ ثاني هذه اللي بالكاكاو وهذه اللي بيضاء بحال هكا كما كتشوفوا، وهذه اللي بالكاكاو وندير هكا. يعني واخا تجيني وحده ديال الكاكاو وحده هذيك ماشي مشكل، ممكن لا بغينا نزيدو وحده بيضه نزيدوها. المهم بهذا الشكل هذا غنستمر. نعاود معكم وحده اخرى. دابا غادي نبدا بدائره بيضه هكا، ندير فوق منها وحده ديال الكاكاو، نحاول نلصق بصبعي، نضيف ثاني وحده هكا، نضيف ثاني وحده بالكاكاو، وهذه غادي نحاول نجيبها تحت من هذه. يعني الطريقه كما كتشوفوا سهله وبسيطه، ونحاول نتقب بهذا الشكل هذا. صافي غنستمر بهذه الطريقه حتى نكملهم كاملين، ونتلاقاو من بعد وندخلهم للفران ونتلاقاو من بعد ما يطيبوا. ها هي الحلوه ديالي من بعد ما شكلتها. غادي ندخلها للفرن دابا طيب، ونتلاقاو من بعد ما طيب. ها هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا كيف كتشوفوا. انا خليتها تحمرات لي شويه، ممكن انكم تخليوها بيضه لا بغيتو، يعني غير تدخلوها